هنا فلسطينيين في المتحف العراقي، راح اطلب منه طلب غريب. مرحبا، كيفك؟ شلونك؟ هلا. شلون صحتك؟ شو اسمك؟ انا حسن. فلسطيني؟ فلسطين. اول مرة بحياتي اشوف فلسطيني. الله يسلمك. بدي اطلب منك طلب. فلسطينية؟ اطلب. تنفذه؟ انت اول شي نورت بغداد وكل الهلا. الله يسلمك. عادي احضنك؟ يلا. يا حياك. ربي يفرج عنكم ان شاء الله. يسلمك. حبيبي. آمين. شو رايك بالمتاحف العراقية؟ جميلة؟ والله جميلة جميلة. جدا العراق بصراحة. جميلة وشعبها جميل. شو؟ العراق جميلة وشعبها جميل. قريبين علينا ها؟ والله صحيح. كلش. إحنا بلاد الشام يعني كثير قريبين على بعض. شو رايك بالحضنه؟ جميلة الحضنه؟ والله الحظ جميل. حبيبي، يلا يا عمري، يلا ادخل ادخل ادخل. فلسطيني في بغداد ها؟ فلسطيني في نورت بغداد. يا عمري، احبك. الله يسلمك. والله احبك انا. احنا نحبكم. احب كل الشعب. احنا نحبكم. شو؟ نحب العراق هواي. والله هواي هواي. كل الهلا والله، كل الهلا فيك. الموقف العراقي مع الشعب الفلسطيني دائما معروف يعني من زمان. بعد شوف، خلي لي هاي.